أحباب الطلبة، أهلا ومرحبا بكم في درس جديد من سلسلة دروس العلوم والحياة، ودرسنا اليوم بعنوان الطيور والثدييات. ويتوقع منك في نهاية دراسة هذه البطاقة أن تعدد أهم خصائص الطيور، تذكر أمثلة على الطيور، تعدد بعض خصائص الثدييات، وأخيرا تصنف الثدييات إلى ثدييات أولية، كيسية، مشيمية. والآن هيا بنا نتذكر ما تعلمناه سابقا. فالفقاريات حيوانات تمتلك عمودا فقاريا في الجهة الظهرية للجسم، وتصنف حسب تغيير درجة حرارة جسمها بالنسبة للوسط المحيط إلى ذوات الدم البارد وذوات الدم الحار. ذوات الدم البارد مثل الأسماك والبرمائيات والزواحف، ذوات الدم الحار مثل الطيور والثدييات. وبداية مع صف الطيور وأهم خصائصها. أولا، مكان المعيشة، فهي تعيش في مختلف البيئات، فمنها الداجنة التي تربى عند البشر ويستفاد منها كالدجاج والبط، ومنها جارحة مفترسة مثل النسر والصقر، ومنها برية تقضي حياتها في الغابات وأشكالها جميلة، وقليل منها لا يطير مثل البطريق والنعام. من حيث عدد الأطراف، فهي تمتلك زوجين من الأطراف، أي 4 أطراف، أجنحة وأرجل. نوع الدم جميعها من ذوات الدم الحار، أي أن درجة حرارة جسمها ثابتة مهما تغير الوسط. طريقة التكاثر، فهي تتكاثر جميعها بوضع البيض. شكل الجسم مغزلي، غطاء الجلد يغطي جلدها الريش. عدد حجرات القلب 4 حجرات. الآن دعونا نجيب على هذا السؤال: كيف يساعد شكل الطائر وجسمه على الطيران؟ وقبل الإجابة عن هذا السؤال دعونا نتذكر أن جسم الطائر يتكون من 4 أجزاء، وهي الرأس، الرقبة، الجذع، الذيل. وهيا بنا نجيب على هذا السؤال. أولا، الشكل مغزلي، وهو يساعد على سهولة حركة الهواء حول جسم الطائر مما يسهل عملية الطيران. الأجنحة تعطي الطائر القوة للإقلاع والاستمرارية في الطيران. الذيل يتم من خلاله التحكم في سرعة الطائر وتغيير اتجاهه. ثم وجود أكياس هوائية في الجهاز التنفسي للطائر تساعد على التنفس أثناء الطيران المستمر. أيضا يغطي الجسم الريش، فهو خفيف الوزن ولحماية الجسم، ويساعد على الطيران ويعطي الطيور الشكل المميز. وأخيرا، العظام المجوفة مما يجعل وزن الطائر خفيف يساعده على الطيران. الآن قم بالضغط على زر الإيقاف والإجابة على نشاط رقم 1 ونشاط رقم 2. والآن عدنا مع صف الثدييات وأهم الخصائص، فهي من ذوات الدم الحار، ومعظمها يلد
وترضع صغارها، وأكثرها تطورا هو الإنسان، ومنها ما يعيش في الماء مثل الحوت، ومنها ما يعيش في الهواء مثل الخفاش، ومنها ما يعيش في البر في المناطق الاستوائية، في الصحاري، في المناطق القطبية. يغطي جلدها الشعر كالإنسان، أو الصوف كالخراف، أو الوبر كالجمل، أو الفراء كالثعلب. تصنف حسب التغذية إلى آكلة لحوم كالأسد، وآكلة نبات كالغزال، وآكلة لحوم ونبات كالإنسان. وصنفت الثدييات حسب طريقة التكاثر إلى ثدييات أولية، ثدييات كيسية، وثدييات مشيمية. الثدييات الأولية تسمى بالثدييات البيضية، هي ثدييات تتكاثر بالبيض وتحضنه حتى يفقس. توجد للأنثى غدد لبنية يسيل منها الحليب على بطنها يلعقه الصغار. ينتمي لهذه المجموعة حيوانان فقط، هما خلد الماء وآكل النمل الشوكي. الثدييات الكيسية هي نوع من الثدييات يتميز بفترة حمله القصيرة، بينما يستمر نمو الجنين وهو داخل كيس تحمله الأم أسفل بطنها كما تلاحظ في الشكل. ويظل الرضيع يحصل على لبن الأم لفترة تعادل تقريبا فترة بقاء أي حيوان مشيمي آخر في رحم الأم. ومن أمثلتها الكنغر وحيوان الكوالا. الثدييات المشيمية تمتاز بأنها تكمل صغارها النمو الجنيني داخل رحم الأم، وتتصل الأجنة بدم الأم عن طريق الحبل السري والمشيمة، وترضع صغارها بعد الولادة لفترة زمنية حتى تعتمد على نفسها. معظمها يعيش على اليابسة، ومنها ما يعيش في الماء كالحيتان، ومنها ما يطير كالخفاش. والآن اضغط على زر الإيقاف وأجب على نشاط رقم 1. عدنا. ضع دائرة حول رمز الإجابة الصحيحة. يصنف الحوت مع أحد الحيوانات الآتية. أحسنت، الأسد. أكثر الثدييات الآتية تطورا. ممتاز، الماعز. أحد الحيوانات الآتية يصنف من الثدييات الأولية. رائع، آكل النمل الشوكي. أي التصنيفات الآتية ينتمي إليها الإنسان؟ ممتاز، الثدييات المشيمية. والآن اضغط على زر الإيقاف وقم بإكمال جدول المقارنة. والآن إلى نشاط التفوق. فسر العبارات الآتية. تعد الطيور والثدييات من ذوات الدم الحار. فكر جيدا. تسمية الثدييات بهذا الاسم. وفي النهاية تعلمنا في هذه البطاقة كيف تتكاثر كل من الطيور والثدييات، مكان المعيشة، غطاء الجسم، نوع الدم، وأمثلة عليها. في الختام نلقاكم في بطاقة قادمة وهي بعنوان الشمس. دمتم في حفظ الله ورعايته.